ليلة العيد اليوم؟ منيح منيح. قديش اخذتي عيديات؟ 5 ليرات تركي والفرقة. شو كمان؟ بس. كيف قضيتي العيد؟ كيف طلعتي وجيتي ورحتي؟ وين؟ احكي لي. بس جينا لهون. هون شو عم تعملوا هون؟ عم نلعب. غير شكل. تمام التمام. قديش اخذت عيدي؟ عيدي الصراحة من أهلي كل واحد 500 500، أحسن من بلا نعمة الله. عيد اليوم؟ اه؟ قديش اخذت عيديات؟ 3000. 30 3000. كويس. وين رحت فيهن؟ وين قضيتي؟ وين صرفتي؟ العيد. من هون على الصالة، ومن الصالة على المسبح، والعيدية أخذت 20 تركي.